شايب عيني من دموع على عيني يا صبر قلبي على الطعنات وجروحه اللي وعدني بيروح يومين ويجيني الحين عامين والراحة هي الراحة. فين النعناع؟ زنجبيل بالنعناع؟ لا زنجبيل بالليمون. يا مشاري مشاري صلوا على خير الأنام. يوي يوي هذي أنا كبيت عدم الدنيا. صلوا على خير الأنام. زنجبيل زنجبيل المصطفى بدر التمام. لا تبكيني هذه. صلوا عليه وسلموا. اللحن حقك هذا شفت لحنك هذا والله يبكيني. يشفع لنا يوم الزحام. الله يشفع لنا يوم الزحام. يا مشاري يا مشاري يا سودا يا سود يا سودا. اكواب عبد الرحمن بالله شفنا الاكواب. في اكواب هنا. انا جبت دحمي دحمي مشاري دحمي. ابو غالب ترند ابو غالب ترند ابو غالب. اسمع شفنا بالله في اكواب ولا. قالت متى ماشي حان السفر حان. ما اعرفها بس انت اشوف لبيه يا اشواق دعتني اليها وكم لي اسافر من سكاكا. يا رجال والله اني حبيت مليون شجره بعدك يعني مع الامانه. الله يوفقك. لا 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 هذا علامه. هذا يا اما القى بسريره نفيخات والله لزق ولا واحده منها قطلعت. رقبتي يا اخوي تخنقني واموت. الله كذا تخنقني واموت. تخنقني واموت. تخنقني واموت. تعطوني كوب ولا اشرب كوب المليون شجره؟ لا انت تمون عليهم عادي. اشرب اشرب. تمون عليهم انت طفحت انا بهم ما تمون عليهم. يا ليتك تمون. الله في واحد قادح برا. اقول حالنا مطر. حالنا مطر ولا لا؟ المطر قريب ولا بعيد؟ المطر. لا حالك ولا جنبك. اغمز بس اغمز واقف. خير الانام. لا حالك مطر ولا في مطر ولا لا في غيوم. في غيوم تمام. يا اخوك مش عارف كلمه اللحن هذا لابكي فارقني منك. يقولون وين الدير اهلي الله زود وانا اقول ما حبيت غير النعرية بسارت قدمي. طق قصيده قصيده يا مشاري اسمع بيه. يا اخي انا ترى والله ماني كذا بس يا اخي وين الليفه وين الليفه؟ بلا بلا شنو نظارتك شنو نظارتك شنو نظارتك يدي كلامك شنو نظارتك. طيب يعني انت الان بحاجتي يعني انت تحبني والله. ليه الرحم يقول تخوفني مشاوير الطريق المظلم المهجور وانا لمن ذكرتك قلت طولي يا مشاوير عزاين انك رجاي العذب لو كل الدروب. ايه بس ما بدت باقي. يقول انا لي يقول عبد الرحمن عبد الرحمن ما بدت باقي. عبد الرحمن اسمع ما بدت يا رجل. عبد الرحمن يقول انا ليه حتى الشاي خربتوا عليه. انا ليه هلتفت للناس وعيونك جماهيري ليه هلا بك من قدمك غرتك لشعرك المنثور هلا في كل شيء فيك وانت اغلى مسي. خلاص هذه بعدين بعدين اقولها. الشعر ايش بو حق الشعر ما هو الشارة الشارة بدت الشارة يا الشارة يا السودا يا السودا يا شاري. يلا يلا يايك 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 يوبا يايك يايكم بدت حان السفر حان. يا مشاري من النعيرية إلى القرية كم لي الله خارجنا على خير يا رب. ها معلمكم معلك متحمس هذا دور التمثيل. يا يا ولد الخصم عبد الرحمن عبد الرحمن والله دقيقة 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 بس سؤال هذا وش تسمونه والله صادق هذا والله صادق طاوة؟ لا طيب مشاري مشاري انت تسوي كل الحركات مشاري مشاري شوف هذا وش تقولون وش تسمونه شوف والله صادق وش تسمونه عندك بالله جد صاد زينة انت تقول شو تقول طاولة طاوة اسمعني بقول لك شيء يا ولدي ما اقول لك كلمة وبقول لك شيء
كنت بقول شيء. قل. قل الوقت انتهى. انا احب اطمن امي اول شيء. اه الله يخليها لك يا رب. اقول لها يا امي انا مبسوط الحمد لله اموري تمام. عشان احمد ممكن هي قلقانه عشان احمد العوض. يوم طلعت خذها كاش وكنت زعلان تمام؟ ممكن قلقانه والوالد قلقان والاهل قلقانين. انا احب اقول لكم اني انا بخير بس مشتاق لكم ومشتاق لصوتكم. مشتاق لكم مشتاق لصوتكم والله العظيم اني اقولها وانا صادق. خليك كمل اسكت كمل عبد الرحمن. رساله خليك كمل مشاعر اسكت قص الصوت الى امي مشتاق لصوتك واتمنى اني اسمع صوتك اقرب وقت يا اغلى ام واحلى ام واجمل ام وارقى ام وافضل ام في الدنيا كلها. تحيه تحيه لام عبد الرحمن والله تستاهل تحيه طولت في عمرك تستاهل تحيه شاري حي ما هو ها ها بس حي. ورساله الى ابويا انت الفخر ايوه وانت نور عيني وانت السند وانت كل شيء تعني لي في حياتي. رساله الى اختي اللي افتقدتها كثير انا احبكم ومشتاق لكم كثير وباذن الله اني ابيض وجيهكم جميعا وراح اشوفكم قريب. رساله لاخواني احب ابشركم اني في كل صلاه ما نسيتكم والله العظيم اني ما نسيتكم. ادعي لكم في كل صلاه واتمنى ان الله يوفقكم واشتقت لكم جميعا يا رب ولكن ربي عوضني باخواني هنا ربي ما يحرمني منهم. مليون شجره اسمع لي والله يا اخوان اللي قلت الحين انها ابيض وجه انها ابيض وجه انها ابيض وجه طالع فيه معك من خلص كذا طالع فيه اي طالع فيه انك ابيض وجه وانك جملت اهلك ونعم التربيه. طيب ليش لا عشان ما تطالع بهذا يشغل كل شيء. لا لا هنا الشجره والله لا شجره يا شجره صبي لبن والله ذيك يا بقره يا بقره صبي لبن صبي لبن وين وين فصفص بسرعه بسرعه. انا كنت اقول انت خايف 5 دقائق انا كنت اقول انت خايف والله انت فضحته يا اخي. ليه في مطر عندنا هنا ايه شفتني وويتك على طول شفتني وويتك